هلا، شنو يا احمد؟ كله علم عراق وكذا. رايح احمد ينتخب. اي والله، هاي بطاقتك احمد هاشم عبيد. احمد، ايش راح تنتخب؟ ابو السعدي. حسام السعدي. ايه. ابن منطقتك مو؟ ايه. لك يا هلا، المن تابع هو؟ صدر. تيار الصدري؟ صدري. يلا يلا احمد يلا، انت فرحان مو فرحان؟ راح تنتخب. شوف احمد كاظم الاعلام العراقية وراح ينتخب. هسه انت ليش ما ترشح للانتخابات؟ ان شاء الله. ان شاء الله السنة الجاية؟ ايه. ان شاء الله. يلا مشينا، خلينا نروح ننتخب. خذني وياك، خذني. لك خذني وياك. لك خذني وياك، لو تروح هيك انت. لا علي. تعال حطن بالشقه، تعال هذا. لك اوقف اوقف هنا حطن. هسه اوقف اوقف اوقف. لا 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 لا. لك بس اوقف اوقف. والله والله بس اوقف. اوقف بسرعة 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 بس. بس بسرعة حطن هنا هنا هنا. هنا انا باوع. ها. ايه حلو. لا روح روح، والله مو عيب، روح. والله مو عيب. والله حلو. لك لا لك لا خرب يومك. بس اوقف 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 اوقف. وعم نقدر نسعى. لا بس اوقف والله حلو، بس اوقف. انت مو لازم تنتخب، لازم يشوفوك اياها. يلا هلا علي، هزي برقبتك هزي. بس هيك هلا هلا. اي ضد برا ما شغل. وعم ننزل نسعى. لا لا لا، يلا خلينا نروح ننتخب. يلا شوفوا البطاقة مالتك، شوفوا البطاقة. هذا شوفوا احمد هاشم عبيد. والله بما راح تنتخب يا اصبع؟ وينه؟ هذا؟ إيه. يلا بهذا الاصبع ايش راح تنتخب؟ حسام الساعدي. انا الساعدي. حسام الساعدي. حسام الساعدي. يلا حتى يزوجك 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 مو؟ ولك عوف وين؟ مو بالشمس مو بالشمس، بس خل احاكيك بس خل احاكيك. ولك بس احاكيك. هلا احكي وياك. الزم الزم بس الزم بس الزم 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 بس الزم الزم. اليوم رايح انا انتخب، قلهم. ما اكرم. قلهم راح انتخب انا. راح انتخب. ايش تنتخب؟ حسام سعدي. يلا مشينا. ما اطلع بشهر شكو. لا شلون تنتخب؟ ادري تنتخب بالتواليت. بس امشي امشي. عالم معود حارة. ولك مو حارة، بس امشي. خلينا نروح هنا ننتخب. هنا على الشارع ننتخب، يم ابو المخضر، يم ابو المخضر. ما اطلع بشمس معود. هنا هنا بالباب. علي من تخاف؟ ما اطلع بشمس. علي من تخاف؟ اوقف. بس امشي فيها. لا ما تطلع بشمس. لا احمد ما ينتخب. شوف احمد طلعت ما ينتخب. احمد ما ينتخب. احمد ما ينتخب. بس قلت ليش ضايج؟ ما ضايج. بس بعوجك ضايج. لا ما ضايج. والله ما ضايج؟ ايه. زين تعال، اذا ما ضايج هسه انت باع، انت انتخبت. ايه. ها؟ ايه. وفوزت التيار الصدري كله. ايه. صح لو لا؟ ها يعني؟ ايه. فوزتهم. ايه. هسه شكو شخص بالتيار الصدري يتابعنا على الانستا، هذا ال user موجود جوا. ايه. يتابعونا لو لا؟ ان شاء الله. يلا تابعونا، واللي يحب يحاكي احمد او يصعد وياه بيت موجودين ان شاء الله بكل وقت. ايه. ماشي؟ ماشي. اقطع. اقطع. روح انتخب، روح اشرد. احمد راح ينتخب. يا احمد، شوف احمد راح ينتخب. وين البطاقة احمد؟ ما شفنا البطاقة منها احمد. احمد بطاقتك بطاقتك.